السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا احلى متابعين، مشكورين على كل هذا الدعم اللي جاي تقدموه للقناة، وان شاء الله مثل ما وعدتكم، ان شاء الله مقاطع كلش قوية ومقاطع كلش حلوة، وبالاخص مقاطع ال gaming بس جاي اشتغل عليها الفترة، ولا تنسوا ال like والاشتراك، ويلا خليكم ويا المقطع. باري تيوب يوتيوبر سعودي عمره تقريبا 26 سنة حسب ما قال اخر لقاء له قبل سنة. بعد ما بحثت وكثفت البحث عليه ما لقيت شيء على باري تيوب، كل شيء مبهم. المهم خلي احكيكم اللي عرفته عن باري تيوب. كانت بداية باري تيوب كلش بسيطة، وصرح باحد اللقاءات كان طالع بقناة ويا هنودي على اليوتيوب، قال بديت مقاطعي باليوتيوب بتسجيل بسماعة سامسونج. يعني كل انسان لازم يبدي من الصفر وشوي شوي اكيد بالنهاية راح ينجح ويوصل لهدفه. ليش باري تيوب ما يطلع وجهه؟ هذا السؤال اللي اكثر الناس تسأله ولحد الان جاي يسألونه، بينما هو صرح وقال ليش ما اطلع وجهي. جاوب باري تيوب على هذا السؤال انه ليش اطلع وجهي؟ شنو الغاية؟ وجاوب جواب ثاني مضحك، قال اخاف من الحسد من عيون الناس، لانه يعني شكله كلش جميل ما شاء الله. اللي يسالني السؤال ده انا دائما اساله ليش اطلع وجهي؟ ايش السبب؟ هو بالضبط حقيقي فعلا بس. اهم شيء عند باري تيوب هي الخصوصية، يعني ما يحب يشتهر على اليوتيوب ويتعرض للمضايقه من قبل الناس بسبب حب الناس إله ويردون ياخذون وياه صوره او يسلمون عليه. باري تيوب حتى اصدقائه المقربين كاتمين سر معرفتهم به، يعني محافظين على خصوصية الموضوع، وباري قال هيك افضل ومرتاح هواي. باري رغم كل المقاطع اللي ينتقد بيها اشخاص ما حد رفع عليه قضية او حاول يسبب له مشاكل، وقال انا مستغرب ليش ما حد رفع قضية لحد هسه. باري تيوب شخصية محبوبه، وحتى بطريقته للمواضيع اللي ينتقد بيها الناس والمشاهير طريقه كوميدية وعفويه خلت الكل تحبه. هو شخص محبوب الله يوفقه. بكل فترة وفترة يطلعون اشخاص يدعون انهم باري تيوب، ونزل مقطع عليهم باري تيوب ووضح باري تيوب للناس انه هؤلاء الاشخاص كذابين. اغلب اللي كانوا يقولون ان هم باري تيوب بذيك الفترة ولحد هسه اكو ناس تطلع وتقول انا باري تيوب، وهذا يقول انا باري تيوب، وينشر مقاطع وينشر اصوات، كان كل غايتهم يدورون مشاهدات ولايكات، لان هو اسم باري تيوب الوحدة ترند ومشاهداته على مقاطعه تشهد، رغم هو يقطع فترات كلش كبيرة بس من يرجع يرجع بقوة ومحتوى خرافي. الله يوفقك يا باري واتمنى لك كل الخير. وهاي كل المعلومات اللي قدرت اجمعها عن باري تيوب، واذا وصلت لهنا لا تنسى تخلي like وتخلي اشتراك وتكتب لنا بالتعاليق انت من اي سنة تتابع باري تيوب. في امان الله.